ده الفرق ما بين تيار الدخل او الشوشرة اللي داخلة والشوشرة اللي خارجة، تقريبا اتخفضت 5 اضعاف. بيكم ازاي نحمي الاجهزه الالكترونيه والكهربائيه من الاحتراق المتكرر بدون سبب؟ يعني عندك جهاز مايكروويف او ثلاجه او ديب فريزر او شاشه LED او ادابتور، الجهاز شغال في الفيشه عادي وفي لحظه بتلاقيه فاصل او بتسمع صوت انفجار، وبالفني يقول لك دي مشكله في التيار، البورده اتحرقت، ملهاش حل، لازم البورده تتغير. اغلب الكارتات والبوردات دي بتكون غاليه. المشكله بتنقسم لقسمين: ارتفاع وانخفاض الجهد، دي اول مشكله. المشكله الثانيه هي الشوشره او الضوضاء اللي بتكون مصاحبه للتيار المتردد 220 فولت، وده بيجي من أحمال موجودة على الشبكة بتخرج نويز أو بتخرج موجات عالية التردد وعالية الجهد. ممكن تكون ناتجة عن أحمال خارج المنزل، لو في ورشة بجوار المنزل فبتستخدم محركات بأحمال وقدرات عالية، أو عندك في المنزل موجود معدة أو حاجة أنت بتستخدمها بشكل شخصي ممكن تأثر على باقي الأجهزة اللي موجودة عندك في البيت. كذلك مشكلة انطفاء الشاشة أثناء تشغيل حمل معين، يعني الشاشة شغالة وبتضيء إنارة في الغرفة فتلاقي الشاشة يحصل فيها وميض أو تعمل ريستارت، أو مثلا بتشغل خلاط في نفس الوقت اللي شغالة فيه الشاشة، فممكن تلاقي فيه خطوط بتظهر على الشاشة. الخطوط اللي بتظهر على الشاشة دي هي صورة للنويز اللي بتخرج من المحرك أو المعدة اللي انت بتشغلها. فازاي نتغلب على كل المشاكل دي وبتكلفة بسيطة ونحمي أجهزتنا من الاحتراق المتكرر والمشاكل اللي موجودة في خط الشبكة؟ هو ده موضوع فيديو النهاردة، تابعونا بعد الفاصل. زي ما قلنا، مشاكل التيار ال 220 فولت: ارتفاع وانخفاض الجهد والشوشرة اللي موجودة في التيار. ارتفاع وانخفاض الجهد له دوائر عملناها في فيديوهات سابقة تحمي الأجهزة من رجوع التيار بشكل عالي بعد انقطاع التيار الكهربي، ولكن ده مش موضوع فيديو النهاردة. موضوع فيديو النهاردة هي الشوشرة أو النويز اللي بتسبب احتراق الجهاز وهو شغال عادي بدون انقطاع التيار الكهربي. الدايرة اللي معانا النهاردة دي دايرة فلتر، أو بتسمى تجاريا EMI فلتر أو Electromagnetic Interference. وظيفتها فلترة التيار 220 فولت من أي نويز ودخول التيار 220 فولت نقي للجهاز. كذلك، والناس مش بتقعد لبالها من النقطة دي، فلترة التيار العكسي اللي خارج من أي جهاز بيسبب شوشرة على كهربة المنزل. يعني لو عندك معدة فيها براش موتور غالبا بتسبب خروج ترددات عالية من الجهاز نفسه للشبكة، وده بيأثر على باقي الأجهزة اللي موجودة في المنزل. وبالتالي أنا لو شغلت القطعة دي على جهاز واحد هو اللي بيسبب الشوشرة، أنا كده بحمي كل الأجهزة بقطعة واحدة فقط. الدايرة دي شرحناها في فيديوهات سابقة وعملنا سيميوليشن وشفنا ازاي بتخفض الترددات والشوشرة بجهد عالي. تكون غالبا موجودة داخل أي جهاز من شركة محترمة أو شركة معروفة، فبيكون بداخلها دايرة فلتر. تعالوا نشوف مع بعض مكونات البوردة دي وازاي بتعمل فلترة. طرفين ال 220 فولت بيكون في كباستور أو مكثف من النوع X، والمكثفات اللي من النوع X بتوصل مع اللايف والنيوترال، وبيكون في شوك كويل أو ملف بقلب من الفرايد بالشكل ده. طرف اللايف وطرف النيوترال معزولين عن بعض ولكن ملفوفين على نفس قلب الفرايد، وده لعمل تيارات دوامية معاكسة. وبالتالي لو في أي سبايك أو أي نويز حدث في أحد الملفات هيمتصوا الملف التاني، وبالتالي كل ملف هيلغي النويز اللي موجودة في الملف الآخر. والطرف التاني بيكون في مكثفات واي، ومكثفات الواي بتتوصل مع الأرضي، وبالتالي هنا بيكون طرف الأرضي أو الكفر الميتال، وده بيتوصل في جسم الجهاز نفسه. وهنا طبعا لو عندك فيشة ثلاثية فيها أرضي فبيكون في طرف ثالث هنا، وده بيكون أرضي.
أرضي الفيشة بيكون مع أرضي القطعة نفسها والطرف التاني من مكثفات الواي. هنا مكثف واي وهنا مكثف واي، وبالتالي مكثفات الواي بتوصل ما بين النيوترال والإيرث، كذلك ما بين اللايف والإيرث. قيمة المكثفات بتكون على حسب قدرة الملفات وقدرة الجهاز اللي هيشتغل عليه. إذا لو حد حب يصمم الدايرة دي لازم يكون عنده مرجع للقيم، ما ينفعش توصل أي قيمة أو أي نوع مكثفات. مكثفات الإكس والواي بتكون مكثفات من نوع خاص، السيفتي بتاعتها بتكون عالية، وبالأخص مكثفات الواي لأن أحد المكثفات بيوصل ما بين اللايف والإيرث أو جسم الجهاز نفسه، فبيكون عند حدوث أي انفجار للمكثف يكون حالته اوبن سيركت مش شورت سيركت. قيم مكثفات الإكس غالبا بتكون كبيرة نسبيا، يعني ممكن 100 نانو فراد. قيم مكثفات الواي بتكون بالبيكو فراد، يعني ممكن مثلا 220 بيكو فراد. واحيانا بيكون بعد مكثفات الواي في مكثف اكس اضافي، واحيانا في بعض الدوائر بيكون مش موجود. مكثفات الاكس بتمرر اي نويز حدث في التيار بالشكل ده بجهد عالي، يعني 800 فولت او 1000 فولت في بعض الاحيان، بيمر للارضي، وبالتالي بيتحمل المكثف بالتيار اللحظي ده، مش بيمرره للجهاز. كذلك لو في جزء من النويز مر للملف فبيلغي احداهما الاخر، وبالتالي بيعمل اخماد للنويز اللي حصل. وفي مكثف اكس اخر ده برضو اضافي، لو في اي نويز عدت من الملفات فبيمتص الجزء الباقي من تيار العالي. بالنسبة للمكثفات الواي بتفرغ اي نويز بتمر بعد الملف مع الايرث او جسم الجهاز، اذا كان في اللايف او في النيوترال. ده شرح بسيط لدوائر الفلتر، وزي ما قلنا خدنا ده بشكل مفصل في فيديو هسيب لكم الرابط في الديسكريبشن. طيب تعالوا نشوف الدايرة اللي معانا عبارة عن طرفين، دي اللي بتكون جهة الجهاز، وهنا طرفين الفيشة او المصدر. الطرف الاصفر ده بيكون دايما الارضي، وغالبا بيكون موصل مع كفر القطعة، والكفر ده من الميتال بيتوصل مع جسم الجهاز، وبالتالي كده عملنا ايرث او تقريض للجهاز. طيب تعال نشوف، نفحص اطراف القطعة اللي معانا على وضع الصافرة، وهنشوف هل في اي مشاكل في القطعة ولا لا. اولا طرفين اللايف والنيوترال اللي بتوصلوا مع التيار ال 220 فولت لازم ما يكونش فيه بينهم اي اتصال. فعلا مفيش اي اتصال. طيب نتأكد من طرف الارضي في اي اتصال مع احد الطرفين، مفيش. مع الطرف التاني مفيش، طبعا ده عشان ما يكونش فيه احتمال اي صعق في ارضي الجهاز. تمام. دلوقتي هنشوف الارضي مع جسم القطعة، المفروض ان هو موصل فلازم يعطي صافرة، والا الارض ده هيكون ملغي. فعلا ارضي القطعة شغال. كده اختبرنا اطراف الدخل. هنشوف الاوت بوت بتاع القطعة، لازم ما يكونش فيه اي اتصال بين اللايف والنيوترال. تمام مفيش اي اتصال. نعمل اختبار مع جسم القطعة، مفيش. الطرف التاني مفيش، اذا القطعة سليمة. تعالوا مع بعض نختبر القطعة على الأسلسكوب. معانا جهاز فينيرسي أسلسكوب ومالتيميتر وسيجنال جنريتور، هسيب لحضراتكم رابط فيديو المراجعة في الوصف. معانا كابل الويف جنريتور، هنخرج نويز مشابهة للنويز اللي بتحصل من الأجهزة في خط ال 220 فولت، ولكن هنا هيوفر لنا الجهاز نويز بشكل مستمر، ولكن النويز اللي بتحصل في خط ال 220 فولت صعب بنقيسها لانها بتكون لحظيه بالمايكرو ثانيه وما بتكونش مستمره، فطبعا مش هنقدر نعمل التجارب بتاعتنا. اولا هنشغل الجهاز، هندخل على الويف جنريتور وهنجيب النويز،
هندخل على الجهد، هنحاول نعلي الجهد 3.3 فولت، دي أعلى حاجة. هندخل على التردد، ممكن نخلي التردد 1 كيلو هرتز، لأن المكثفات دي تعمل على الترددات العالية فقط. مثلا 3 كيلو هرتز. ندخل على الأوسلوسكوب، تعالوا مع بعض نشوف التردد ده هيظهر معانا ولا لأ. هنا وصلنا الأرضي وهنوصل موجب. تمام، زي ما حضراتكم شايفين النويز واضحة جدا. تعالوا نجرب نشوف هل التيار ده كافي يضيء ليد ابيض 3 فولت ولا لا. فعلا اضاء ليد ابيض. طيب، هل لما ندخل الموجة دي على الفلتر، وطبعا احنا عارفين ان كل خط مرتبط بيه الخط المقابل ليه، مفيش عزل، يعني نفس الخط الازرق ده هو اللي خارج هنا من خلال الملف، كذلك الخط البني برضو بيعدي على الملف. هل النويز اضاءة الليد عند الداخل هتضيء الليد عند الخارج ولا لا؟ شوف مع بعض، مفيش اي اضاءة، وبالتالي مفيش اي تيار خارج، لان كل التيار اللي داخل عبارة عن نويز. هنشوف الموجة اللي خارجة شكلها ايه. فرق كبير جدا ما بين الموجة دي والموجة دي. نشوف هنا الفولت بيك تو بيك او ارتفاع الموجة اللي خارجة زي ما حضراتكم شايفين 48 فولت. طيب تعالوا نشوف اللي داخلة للفلتر، وطبعا طالما انها اقل من النص فولت مش ممكن الليد يضيء. هنشوف هنا دي الموجة اللي داخلة. طبعا ملاحظين حضراتكم اختلاف ارتفاع الموجة، هنا ظاهر معانا 2.6 فولت، وفعلا الليد ال3 فولت كان مضيء إضاءة خفيفة، وده الفرق ما بين تيار الدخل أو الشوشرة اللي داخلة والشوشرة اللي خارجة. تقريبا اتخفضت 5 أضعاف، وكل ما بيزيد التردد تزيد قدرة الدايرة على تنعيم النويز أو تنعيم الشوشرة. لما نيجي نختار الدايرة دي لازم نختار دايرة بقدرة مناسبة للجهاز. الدايرة دي مكتوب عليها 10 أمبير. شوف مع بعض، تشتغل على 115 فولت وال 250 فولت. ممكن تجيب أكثر من قطعة وتوصلهم بالأجهزة اللي انت محتاج تحميها، أو ممكن لو عندك جهاز معين هو اللي بيسبب المشكلة دي في تيار الشبكة، مثقاب أو منشار أو أي موتور بيسبب شوشرة، ممكن توصل عليه القطعة دي علشان ما يخرجش أي تيارات أو أي ضوضاء لباقي أجهزة المنزل، وبالتالي القطعة دي بتمنع دخول أو خروج النويز من الأجهزة. القطعة دي من شركة رام. هسيب لحضراتكم رابط الشراء في وصف فيديو النهارده. اتمنى اعرف رايكم في التعليقات، هل فعلا جربت القطعه دي وهل تفكر تشتريها ولا لا؟ كل ده ممكن نشاركه مع بعض في التعليقات. كذلك اي سؤال عن الدايره او كيفيه استخدامها ممكن تسيبوا لي برده في التعليقات. يا ريت اللي استفاد يعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه لو لسه مش مشترك، وتفعيل جرس التنبيهات عشان تجيلك اشعارات بكل فيديوهاتنا الجديده، ونلتقي في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.